وتحيا حاج تبون، راه قال له الكبار ما يروحوش. ومن بعد دخل الحاج تبون قال لهم الجزائريين يروحوا كبار، من بكري يروحوا كبار. ولا ما عنده الحاج تبون عنده علاقة مليحة مع السعودية، استجابوا له هو اللي رقنا وزادنا نحانا 10 ملايين. الحاج تبون الرئيس يا ودي 15 سنة وانا نستنى لقط بهم بالدور، وقال لك ما تروحوش راكم كبار. دخل الحاج، غاضوا الحال الرئيس تاعنا الحاج تبون، غاضوا الحال. ها ولا قال لهم هو عنده علاقة مليحة والله لا يوصف. والله غير راني فرحان البارح اليوم، والله غير الوحدة تاع الليل ما جانيش النوم، رحت صليت الفجر وجيت ما شوية جاني النوم. هاني راح درك جيت نصلي، هاني ان شاء الله وبارك بالحاج تبون. هذا مكان ربي يحفظكم. نحن 10 ملايين زاد الكبار يروحوا، وها البلاد كيفاه ماشية. واحد يكون صريح يا سيدي، حكيم راه حكيم الله يبارك، ربي يحفظكم يا سيدي.